رقم 7، لو عايزين نشرب قهوة أو شاي أو نسكافيه على مدار اليوم مفيش مشكلة، ولكن مسموح لنا بالسكر طول اليوم 3 معالق صغيرة سكر ممسوحة من السكر العادي. ولو عايزين نبدل السكر العادي بسكر دايت يفضل نستخدم سكر ستيفيا، والنوع ده كويس جدا وهتلاقوا عليه اوفر على اللينك بتاع الشركة. رقم 8 الغداء، والغداء هيكون من اكل البيت. هناكل اللي موجود في البيت، هنقسم الطبق بتاعنا نصين. النص الاولاني هنحط فيه خضار وسلطه او سلطه او خضار بس، النص التاني نقسمه 2، الربع يكون فيه نشويات معقده، والربع التاني هنحط فيه البروتين بتاعنا. نشويات معقده زي ايه؟ زي رز، عيش حبه كامله، زي توست حبه كامله، زي بطاطس مسلوقه، زي بطاطا، زي ذره حلوه. رقم 9 هناكل بالراحه، ناكل بمعلقه صغيره او ناكل بالشوكه والسكينه. خليكم عارفين ان هرمون الشبع بيطلع بعد تلت ساعه من بدايه الوجبه. كل لما زودت المضغ، كل لما عملت ستيميوليشن اكتر لهرمون الشبع، فهيطلع بدري كمان. فكل لما اكلنا بالراحه كل لما اكلنا اقل، عشان هرمون الشبع هيطلع.